السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة مع سندوتشات المطاعم العالمية. ساندوتش هارديز المميز وهو الأنجوس بالمشروم سايس. يلا بينا، معاكم شروق النهاردة من قناة يوميات مطبخ شيرو. لو أول مرة تشوفوني أتمنى تشتركوا.
بتاعتنا بتاعت الساندوتش بجد خطير واحلى كمان من الساندوتش بتاع هارديز، واتحدى هارديز ذات نفسه ان يطلع الطعم بتاعي وحش او يطلع طعمه ما ينافسش الساندوتش بتاعه. لو اول مره تشوفوا قناتي اتمنى تشتركوا في القناه، تفعلوا زرار الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وما تنسوناش في اللايكات وما تنسوناش في التعليقات الجميله، ويا رب تكونوا معانا بتستمتعوا. استمتعوا.